العروة الوثقى. عن أبي موسى قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: ثلاثة لا يدخلون الجنة: مدمن الخمر، وقاطع الرحم، ومصدق بالسحر. إن علم التنجيم نوع من السحر، فمن صدق به فقد صدق بنوع من السحر. والمصدق به هو المصدق بما يخبر به المنجمون. فإذا قال المنجم سيحدث كذا وكذا وصدق به، فإنه لا يدخل الجنة، لأنه صدق بعلم الغيب لغير الله. قال تعالى: قل لا يعلم من في السماوات والأرض الغيب إلا الله.